الخجل نقيصة والحياء فضيلة، وفرق كبير بين الخجل وبين الحياء. الحياء من الإيمان، أما الخجل من تربية قاسية، من تربية كلها شتائم وضرب وإهانة. هذه التربية القاسية التي يسلكها الآباء مع أبنائهم من نتائجها الوبيلة أن هذا الطفل ضعيف الشخصية، يخجل أن يتكلم، وقد يصاب بحبسة في نطقه، التأتأة من خوفه. فالأب القاسي الذي يسارع في ضرب ابنه وشتمه أمام إخوته أو أصدقائه، هذا الطفل يتحطم، فلذلك لا يستطيع أن يقول كلمة. أحياناً يجبن عن أن يطالب بحقه، يجبن عن أن يدافع عن نفسه. فالأب الذي لا يعرف أصول التربية، والأبوة كما تعلمون مسؤولية، قد يسبب لابنه متاعب كبيرة جداً حينما يكبر. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم. أثر التربية القاسية في الطفل قد تستمر نتائجها إلى سن متأخرة جدا. فضعف شخصية الطفل، خوفه من العقاب، أحياناً يكذب، والكذب من نتائج القسوة. أحياناً يركن إلى أصدقائه، وأصدقاؤه أكبر خطر عليه، لأن تأثير الصديق على صديقه يزيد عن تأثير الأب والأم والإخوة الكبار والأخوات الكبار والمعلم والشيخ. تأثير صديق على صديقه يزيد عن تأثير كل هؤلاء مجتمعين. فيا أيها الإخوة، ساعة غضب، ضرب مبرح، إهانة، شتيمة، دائماً يشتم الأب ابنه: أنت غبي. وقد يكون ذكي جداً، بس كلمة غبي حطمت معنوياته. التقيت بعالم كبير في بلد إسلامي يحمل أعلى شهادة، وله إنتاج كتابي ودعوي كبير جداً. أقسم لي بالله أن سر تفوقه، وهو في قرية من قرى حمص، سر تفوقه أن له قريب غير متعلم قال له مرة وهو صغير، قال له: أنت يا بني سوف تكون عالماً كبيراً. كلمة ملأت نفسية هذا الصغير ثقة بنفسه. حدثني طبيب له ابن، فمن أجل أن يحثه على أن يكون طبيباً قال له: الخطاط الفلاني من كبار خطاطين سوريا، تقدمت به السن، وأخاف أن يتوفاه الله دون أن يكتب لك لوحة الطبيب فلان. وهو في الصف السابع ذهب إلى الخطاط وكتب لوحة الطبيب فلان الفلاني، وضعها في غرفة ابنه. فهذا الطفل الصغير يستيقظ فإذا اسمه طبيب، الدكتور فلان، الدكتور فلان، والآن من كبار أطباء دمشق، مختص بالعمود الفقري. كلمة تشجيع، كلمة ثقة ترفع معنويات ابنك. لكن لا تنسوا أنه الفضيلة وسط بين رذيلتين، في خجل وفي وقاحة. فالجرأة وقوة الشخصية بين الخجل كنقيصة وبين الوقاحة كنقيصة. سيدنا عمر يمشي في الطريق، رأى غلمان يلعبون، له هيبة كبيرة، لما رأوه تفرقوا إلا واحدا منهم
بقي واقفا بأدب. لفت نظره، قال له: يا غلام، لم لم تهرب مع من هرب؟ قال له: أيها الأمير، لست ظالما فأخشى ظلمك، ولست مذنبا فأخشى عقابك، والطريق يسعني ويسعك. أرأيت إلى هذه الجرأة وهذا الأدب؟ فلذلك قوة شخصية الابن بين الوقاحة والتطاول وعدم الأدب، وبين الخجل والتطامن المرضي، هذه بسبب حسن تربية الأب. والله أيها الإخوة، لو تأملتم الأخطاء التي يرتكبها الآباء بحق أولادهم وكيف سيحاسبون عليها في المستقبل. الأبوة مسؤولية. قبل أن تتزوج وقبل أن تنجب اطلب العلم، اطلب العلم، لأن الإنسان بنيان الله، وملعون من هدم بنيان الله. طفل بريء له كرامته، له مشاعره، نمي له مشاعره، نمي له كرامته، أعطيه حماس، أعطيه حنان، أعطيه محبة، أعطيه عطف. أخطأ، ممكن يخطئ، سامحه، دعه يصدق. إن ضربته لن يصدق مرة ثانية، دعه يصدق. والله أنا لست مبالغاً، لكنني أؤمن أن معظم أخطاء الطلاب من المعلمين، وأن معظم أخطاء الصغار من آبائهم وأمهاتهم. بيوت فيها قسوة، فيها ضرب، فيها شتائم، خصومات بين الأب والأم. هذه الخصومات تنعكس على الصغار. فلذلك الإنسان بنيان الله، وملعون من هدم بنيان الله. هذا ابنك، هذا رجل سيكون، علمه الأدب، علمه الحياء، علمه أن يقف عند حده، ألا يتجاوز حده. يعني أنا أول ملاحظة، أتمنى على كل أب وعلى كل أم أن يعالج الأب ابنه على انفراد بينه وبينه، ومهما كان قاسياً إذا تمت هذه المعالجة بين الأب وابنه على انفراد، كرامة الصغير محفوظة. والصغير لا يتألم من أبيه لو قسى عليه، لأنه أبوه، لكن يتألم أشد الألم حينما يصغره أمام أصدقائه. كنت مرة في أمريكا، حدثني طبيب هناك، يعني له ابن، هذا الطبيب في مدرسة، دعا زنجياً إلى البيت، صديقه في المدرسة. الذي حصل كشأن أي أسرة مسلمة تحب أولادها، فالأم هيأت طعاماً لصديقه. رأى هذا الصديق الزنجي، رأى ابن يحترم أمه وأباه احترام بالغ، ورأى الأم تعتني بصديق ابنها، هيأت له طعام في عناية بالغة. هذا الطفل الزنجي لما رأى هذه الأسرة المتماسكة كان سبب إسلامه. كانت مواقف هذه الأسرة من ابنها سبب إسلامه. والله شيء جميل. عفواً، نحن في بلادنا بفضل الله في أسر تعتني بأولادها عناية بالغة، وتعتني بأصدقائهم. يعني صديق الابن إذا كان من أسرة مربى تربية عالية محترم جداً. فيا أيها الإخوة، أول بند في التربية النفسية ينبغي أن تعالج ابنك فيما بينك وبينه، من أجل أن تحفظ له كرامته، ألا تخدش أمام أصدقائه أو أمام إخوته. النقطة الثانية، ما في طريقة للتأثير في الصغير كأن تكون قدوة للناس. يعني لو أن الأب قال لابنه: قل له أنا لست في البيت،
هذا الكذب العملي بيلغي 1000 محاضرة في الصدق. عود نفسك أن تكون صادقا أمام ابن ينظر إليك هكذا. الأب يكذب، الأب يدخن، الأب يرفع صوته في البيت، حتى رفع الصوت في البيت بحيث يسمع من في الطريق هذا الصوت، هذا مما يجرح العدالة. طبعا أشياء كثيرة تجرح العدالة، منها من مشى في الطريق حافيا، منها تطفيف بتمرة، منها أكل لقمة من حرام، منها من تنزه في الطرقات، منها من كان حديثه عن النساء، منها من أكل في الطريق، منها من قاد برذولا، منها من أطلق لفرسه العنان، ومنها من على صوته في البيت. البيت المؤمن بيت هادئ، صوت عالي ما في ود، في محبة، في تسامح، في معالجة الأمور بالكلام، لا بخبط الأبواب ولا بتكسير الأواني ولا بالسباب ولا بالشتائم. البيت الهادئ الأولاد ينشأون على هدوء. يعني الملخص: إن كنت مع الله هداك الله إلى الطريق المستقيم. التربية النفسية تربية على الفضائل. ينبغي أن تربي ابنك على الصدق، وأن تعلمه أنه إذا كان صادقاً لن تعاقبه. ينبغي أن تربيه أن يكون صديقك يبوح لك بكل شيء، وأنت إذا أخطأ يا بني هذا خطأ، هذا الخطأ يسبب لك سمعة سيئة، هذا الخطأ قد ينعكس على مستقبلك انعكاساً سلبياً. فملخص التربية النفسية أن تنشئ ابنك على الفضائل، على الصدق والأمانة والعفة والاستقامة واحترام الآخر وإنجاز الوعد والوفاء بالعهد. هكذا الإسلام. كنا قوماً أهل جاهلية نعبد الأصنام ونأكل الميتة ونأتي الفواحش ونقطع الرحم ونسيء الجوار، حتى بعث الله فينا رجلاً نعرف أمانته وصدقه وعفافه ونسبه، فدعانا إلى الله لنعبده ونوحده ونخلع ما كان يعبد آباؤنا من الحجارة والأوثان، وأمرنا بصدق الحديث وأداء الأمانة وصلة الرحم وحسن الجوار والكف عن المحارم والدماء. الإسلام بنيان أخلاقي، الإسلام منظومة قيم أخلاقية، فبطولة الأب أن يربي أولاده على هذه القيم، أن ينتبه لحديثهم هل هو صادق أم كاذب، أن ينتبه لأمانتهم، أن ينتبه لوعودهم. طبعاً مرة ثانية التربية النفسية تعني أن تربي ابنك على الفضائل الأخلاقية، لأن الإيمان هو الخلق، فمن زاد عليك في الخلق زاد عليك في الإيمان. ولأن النبي عليه أتم الصلاة والسلام قال: إنما بعثت معلماً، إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق.